من غير ما نطول عليكم، بعجينه واحدة من غير عجنين نجموا نعملوا chaussons و mini pizza forme جديدة تزينوا بها الطاوله، تذوب في الفم، تعمل الكيف. تابعوني. في ال plan de travail باش نحط الفرينة ونحط الزبدة ذايبه ونقعد نبسس فيها هكايا حتى تولي كيما الرمل، ومن بعد باش نزيدها خميره نتاع جاتو، شوية ملح، شوية خميره نتاع خبز وشوية سكر، وباش نلم ب yaourt nature ولا yaourt grec، ونكمل نلم العجينة بشوية ماء بارد حتى نتحصلوا على عجينه طرية بالقوام هذا، ونلفوها في papier cellophane. ال farce الاولى باش نحط قوطه، شوية جبن موتزاريلا وشوية فلفل اكحل وملح وتن، ونخلطهم ونخليهم على جنب. باش نحل ال pâte نتاعي قسمت على اثنين، وباش نحلها هكا جويده كيما تشوفوا بالطريقة هذيا، وباش نحط في وسطها ال farce ونسكروها بالقدا بالقدا باش من بعد ما تتحللكمش في ال four، ونحطهم فوق papier cuisson باش ندخلهم لل four. ندهنهم باصفر عظمه حليته في شوية حليب، ومن بعد ندخلهم يطيبوا على 175 درجه حتى لين هكا يحمروا شوية ويطيبوا. لل mini pizza حليت ال pâte نتاعي على papier cuisson، بعد حطيتها في الطبق وقصيتها بالطريقة هذيا. باش نحط sauce pizza، شوية طن، موتزاريلا، سكرتهم بالطريقة هذه كيما نسكروا جواب، وزينتهم بكعبه زيتون ودهنتهم باصفر عظام كالعاده، ودخلتهم يطيبوا في ال four على 175 درجه حتى دوب الليش يحمروا شويه، ومن بعد تخرجوهم وتاكلوا à peine salé في رمضان، يصلح للسهريه زاده وللسحور.